خير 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 خير. رجال غريب قاعد يصور كل شيء، حتى القطاو صورهم. هذا جاسوس امريكي مدزوز من اوباما على الحارة، انا متاكد. هذاك هو. ها؟ ايه هذاك هو، شوفه شوف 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 قاعد يصور. خله عليه. ومدى عند بمبارك فهد جعل يده هدني، خلوا الشباب ثال جواله دوي وصدى، والحب ترحبتان ما تزال تنفني. في محل صاحبه شاع مضاوه، ما عقد حجانها بوجه ضيفانه، الشحم والعود الازرق كسر. على فكرة يا الربع، احمد ربكم ان الشيخ مناحي شيخكم، ولا كان ضاع الامن والامان والاستقرار في ذا الدين. شام اهل القنا واهل الحسن واهل المواقف العظم واهل البيوت الشمخ، الضيفات الفارقة الكيفات الصادقة المتعبات المزعلات والله الموقفات الطيلات يحضر الدلالوايا الممثل درت رحاهم واطحن عندي لها شهود وثباتين حواها كلها في دقها فجلها ما ذاك ربح ندلها، يا اللي طمعتوا الاول يا وينكم يا اهل الملا، لها تقيتوا في الثرى الفوز طرق وجهها، يا ليت وردتوا وسكات. يا والله اني اليوم ذابحه الله لا يعقب شر. كذا خل لا غدا العم خله والحمل منه نشله، لا تقدم كل عايل حمز بنت جلاوي، ما حنا بنرحم ولاوي، لا تقدم كل غاوي. ترى ابو براطم هذا عزيز وغالي عندي، حافظ عليه ولا تزعله، ترى ما يحب الشهر. شوف اخواني يبكون عليه، شوف التيوس اللي هناك تبكي عليه. ارجوك الوداع، امان الله. يا القهر، يا ابو ناصر، يا ابو ناصر. ايه ها خلاص حملتها كلهن. يلا عطني الفلوس، عطني الفلوس، عطني الفلوس، خربانة. يلا انك لا تجازي حمام الورق، والله تلاحى بالطرب لن يشعاني، من 4 سنين ومهجة الروح فيها حرق، نتيجة ندب عين سهمها تمثلاني، سقى الله لا قام يتكشف علي. يبا ها في موضوع خطير. ليتنا رقدنا ذاك الليل يا البعرسي. وش عندك لا ابوك لا ابو الكلب؟ وش عندك؟ مجتمعين عند الشيخ الديناصور حقهم، هذا اجتماع غير قانوني. موضوع امني شيء منا ها؟ ازيدك من الشعر بيت. اي. حشوا باتحاد الكيرم. اي لا هذا تمرد ثاني. اسمع، ما جابوا اتحاد التكييف ولا سبوا ولا تكلموا منا. لا ما خلوا شيء يبا. لا ذولي انا بشوف شغلي معهم، ذولي يا مطلق ونبوك ها ما يجون الا بالعين الحمراء، تلعب معهم ما يجي معهم، لازم انا عطر الرشاش لا ابوهم لا امشي. وردها هلالا على رقبة المطية، واسمها معروفة من دون أحد، وما كسبهم زمان جاهلية، وسقام ما يقاويها مقاوي في الشجاعة.